السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وفي صحة جيدة يا ربي. مرحبا بكم معايا اختي في فيديو جديد، نهار جديد، روتين جديد. مالك نوري كطل؟ نوري كيطلع عليكم، كتقول لهم السلام عليكم. يلا سير. المهم بنات، مرحبا بكم معايا. كنشكركم بزاف على الدعوات الزوينة ديالكم في الفيديو اللي قبل. كنشكركم على كاع اي كلمة قلتوها في حقي وفي حق ام بحري. شكرا لكم بزاف بزاف على الدعوات ديالكم. وغادي نجاوبكم واحد الجواب خفيف ظريف بالنسبة للناس اللي كيقولوا لي راجلك ما محله من الاعراب، علاش راجلك ما مشاش، علاش راجلك ما هادي. راجلي الصراحة راه مشى مع ام بحري، مشات لقاتو كاين هو وولادو وولاد اختو، ولكن اختي البوليس ما خلاوهمش يدخلوا. هذه اجراءات قانونية ماشي انا اللي كنديرها. كما قلت لكم هادو اختي هذه اجراءات قانونية غادي يديرها اي واحد. وما قالوا لي وراهم وقالوا ليه ماشي مشكل، فقدروا يخرجوا شي حاجة اللي قالوا ليه مشكل وماشي مشكل، فقط لانه هذه مرتك وهذا يعني وراهم الكيمليك la carte ديال الولد، وراهم la carte ديالي، وصورت ليه انا العقد ديال الدار حتى شف سميتي، وراهم كلشي وتاكدوا من كلشي في ال système وداكشي. فقدروا يخرجوا غير شي حاجة اللي قدروا عليها، ما قدروش يخرجوا كلشي لحقاش من بعد الضربة الثانية الدار فحال الا تهرسات بزاف من الداخل، ما لقاوش منين يدوزوا. فغادي نديروا ان شاء الله من بعد واحد المحاولة اخرى الا لقاو شكون اللي يقدر يدخل ليهم ويجبد، لحقاش يعني ولاد راجلي ما قدروش يدخلوا، دخلوا بالزربه، خداو داكشي اللي بان ليهم قدامهم وخرجوا، ما قدروش يجروا الحيوط والحجر وداكشي جاهم داك. المهم كما قلت لكم البنات هذا هو اللي كاين، وغادي يعاودوا يديروا ان شاء الله واحد المحاولة اخرى. كنتمنى من الله انهم يقدروا يخرجوا لينا الحوايج اللي باقين، اللي خرجوها هو هذاك واللي ما خرجوهاش ماشي مشكل، دات الباس لا ما عندناش فيها المشكل، الله يرزقها الصحة والسلامة. وفقط بين قوسين البنات بغيت نوضح واحد المعلومة. واحد البنت خلات لي في التعليق قالت لي راه واحد البنت طلعات في شوف تيفي راه قالت لهم الاتراك ما عندهمش الحق يتزوجوا من الاجنبيات. اختي هذا القانون عمرني ما سمعته، اول مرة كنسمعه. كنعرف ان الاتراك، كنظن انني جاوبتك في تعليق، اختي الاتراك ما عندهمش الحق في التعدد، ما عندوش الحق يتزوج زوجه اخرى قانونيا، هادوك هما اللي كيتزوجوا بالفاتحة. واخا يعني هذه فقط بين قوسين للتصحيح، ما عندها حتى شي علاقة اجنبية. التركي كيتزوج منين ما بغى كيتزوج، حتى حد ما كيمنعو، ما عندوش الحق فقط انه ياخذ جوج عيالات ويتكاتب معاهم في القانون. عنده الحق في مراة وحده هي اللي كتاخذ اختي الدفتر الاحمر صافي، ولا تزوج وحده اخرى راه بصح كيتزوج بها بالفاتحة. هذا هو اللي كاين اختي، وبغيت عن نوضحها بين قوسين وصافي. البنات هادشي هو اللي كاين. ودابا غادي نشارك معكم المقادير ديال ال commande اللي غادي نبداو. دعوا معايا البنات الله يسهل ليا، غادي نبدا نخدم انا وبنت اختي هاد ال commande هادي. غادي نشدو الشباكيه ان شاء الله الى سهل الله اختي، نخدموا على روسنا، علاش لا. خدمة ماشي معمره كانت عيب، والمراة هي اللي تبين على حنة يديها وتعري على دراعها وتخدم وتعيش وليداتها حلالا طيبا. وهذا الشيء اللي كاين. وهنايا البنات جيت نوريكم، خدينا النافع وحبه حلاوة، وخدينا هنايا القرفه والباديان والكوزه كاينين هنا، طاحت هنايا. وشنو هذا؟ هذه حتى هي يا الباديان، عزلنا هذوك اللي ورده باش نديرو بهم العسل. وخديت اللوز. المهم كبداية هادشي هو اللي خديت باش نبدا ال commande على قد داكشي اللي هذا. وهنايا الجلجلان راه حنا déjà بدينا في التنقية، ها هو الكماله ديالو عندي النص هنا، وكاين عند بنت اختي في التفصيل الاخر. جبنا كيلو ديال الجلجلان صافي. شنو خديت هنا؟ هنا خديت الحليب، خديت البنات الحليب لولدي حيت ما كيبغيش يشرب ليا داكشي الاخر. هادشي اللي جبت اليوم. وجبت اختي ال dissolvant ديال الدار ضروري ومؤكد اختي مسحت خيراتي. داك النهار جربت واحد ال vernis وبقى ليا فحال هكا كيبرزطني، ما كنبغيش يبقى ليا اختي انايا بحال هكا في صباعي. ايوا هذا ما كان البنات. شاركنا معكم هادشي كبداية، وان شاء الله نشارك معكم. البقية ديال ال commande ديالنا. ان شاء الله مني غادي نكون غادا نطحن عند العطار غدا، هادشي غادي نديكم معايا عند العطار وغنطحنوا ان شاء الله هادشي مجموعين. ديك الساعات نكمل معكم هاد الفيديو هذا، نتلاقاو في التتمة ديال الفيديو. ايوا المهم البنات، هنايا راه باركه نقي هنايا في الجنجلان، خشيت جاتني واحد الدقة في الباب، ولكن دقه واعرة الصراحة، الله يعطيهم الصحة. دقوا عليا جيراننا صراحة، هاد الجيران خيرهم كتير عليا قسما بالله، الا الله يخلف عليهم والله يكثر خيرهم. هما اللي كانوا ديك المرة جابوا عندنا مساكن الكسكسو، هو دابا صايبات بنتهم واحد العيبات وقالت لي راه كنا بغينا نجيو عندكم وجاوهم الضياف وجابت لي منهم. ايوا قالت لي اختي كنا غنجيو عندكم كما قلت لكم وجاوهم الضياف وجابوا لي اختي حقي. شوفوا انا ما محيتش لهم السلوفان، قلت نوريهم لكم، نتوما عارفوني انا اي حاجة كنشاركها معكم. المهم انا نوريكم. شوفوا صراحة داك الشيء غزال، نحيدوا السلوفان ونكتشفوا حاجة بحاجة. شوفوا معايا هادو بحال هادو بسبوسه، جاتني هادي بسبوسه، وهادو les mini cakes. شوفوا حتى هما غزالين، شوف باللوز والكراميل، كراميل ولا sauce chocolat يمكن هادي. دابا تندوق اختي، تندوق نقول لكم هادشي زوين، هادشي غزال. ايوا ها نتوما اختي، ها انت اختي شوفوا هادو فيهم la sauce من الداخل وال vermicelle. ايوا اختي الله يعطيهم الخير والله يخلف على من جا وجاب. صراحة اليوم تبارك الله حتى حنا كانت الدار عامرة، جات بنت خالتي من وجده، وجات بنت خالي من اكادير، وجات بنت خالي الاخرى اللي كانت اللي قلت لكم يلاه ولدات وجات جابت الحوايج لولدي، حتى هي جات اليوم عندنا. وجات كما قلت لكم بنت خالي من اكادير هي وخالتها ثاني. اليوم تبارك الله الدار ما نقولش لكم كانت عامرة نتوما مالي الخير. ايوا مني مشاو خرجنا تقدينا التقديه اللي قلت لكم، ودابا راني جالسة نقي في الجنجلان اختي باش نتوكلوا على الله ونبداو نترزقوا الله الا بغى الله. نحركوا شوية القضية، نبقاو جالسين ما يمكنش، راه تحركوا ترزقوا. المراة سرها هو دراع، المراة اللي ما عندهاش الدراع راه ما كتسوى حتى حاجة. يكذب عليك كذاب، واخا يكون راجلك مليونير حبيبتي خصك تنوضي تعري على دراعك وتبيني على حنة يدك. هذا هو اللي كاين، هادشي اللي ولفنا حنا وهادشي اللي تعلمنا. ايوا هانتوما معنا البنات، نكمل التنقية وديك الساعات نشارك معكم البقية. ها انا هزيت هذا اش كيقولوا لهم الجنجلان والنافع وحبه حلاوة وداك الشيء، وهنا غادا نديهم اختي نطحنهم مع العطار، باش نديهم للعطار يطحنهم ليا، وعاد ديك الساعة عاد نجيبهم ونجي. وهانتوما معايا اختي، انا قربت نوصل عند العطار. العطار عرفتو فين كاين؟ غنوريكم المدرسة الابتدائية اللي قريت فيها، كاين حدا المدرسة اللي قريت فيها الابتدائي انايا. الله، مدرسه ابن رشيق القيرواني. شكون بنات جديدة اللي قرات معايا؟ شكون فيكم اللي قرات معايا؟ انا قريبه لي، انا نقرب لكم الكاميرا وغنوريكم. انا قريبه للمدرسة. هادشي واحد الطنطينه كاينه، هادشي واحد الشمس كاينه، وا ما نعاودش لكم عليها والله. كاينه واحد الشمس يا سلام، ما كاين ما نقول لكم. هادشي تقولوا شتي داك الجو ديال البداية ديال شهر 9، اش كتكون البداية ديال شهر 9 الجو ديال بحال هكاك، بحال الاول ديال شهر 9 فاش يلاه كتبدا تحيد داك، كتكون الحرارة كيبدا يحيد الصيف، كتكون ديك الحرارة مطنطنه دير بحال هكاك. المهم انا وصلت حدا المدرسة وانا غادي نقلب لكم الكاميرا ونوريكم المدرسة. ها هو الحيط ديال المدرسة البنات، هو هذا. بلاتي انا غادي ندور ونتقابل مع المدرسة ونوريها لكم. ها هي هادي شو المدرسة، مدرسه ابن رشيق القيرواني او ما معروف بمدرسة بيريز في الجديدة. هي هذه المدرسة فين قريت. والعطار. en face مع المدرسه. راه هو كاين لهيه العطار البنات، راه هو en face مع المدرسه. شوف المدرسة بقات هنايا وهو en face ليها، راه هو العطار فين كاين. وهنايا هذا هو المحل ديال العطار اللي مشيت عنده البنات. كما كتشوفوا عنده كل شيء، اي حاجة بغيتوها كتلقاوها عنده. عنده تبارك الله داكشي كلشي عنده، هاد الجلجلان، نافع، حبه حلاوه، المهم راكم عارفين داكشي ديال العطار كله كاين عنده. عنده الطين، عنده كاع هذا، كاع اي حاجة تبغيوها تلقاوها عنده. ايوا هذا هو اللي كاين البنات. شاركت معكم هاد ال vlog هذا خفيف ظريف، كنتمنى ينال اعجابكم. وما تنساوش ليا البنات اللايكات و les commentaires وبارطاجيو مع احبابكم وصحابكم، وتبقاو على خير.